نشوفها بالطريق تبعنا. بدنا ننزل ضروري. ما شاء الله شوفوا الصورة يا اخوان. تنزل هنا؟ تقدرش تطلعوا لها الا عن طريق البوابه من هون بتكونوا حق. ما شاء الله عليك يا تونس. فيها قلعات كثير ما شاء الله. شوفوا كم فرينا باي لغه هاي؟ كم فرينا. انا في بحر وراي شفت طلع بحر. غار الملح جميلة طبعا ما شاء الله. قلعة قديمة هاي هنا. غار الملح ترحب بكم. وهي قلعة تقريبا مبنية على البحر بالضبط. ما شاء الله. الله عليك يا تونس. هنا يا اخوان هنا غار المالح. بس نشوف المنطقة هاي يا اخوان الأثرية فيها قلعات كثير ما شاء الله. شوفوا هون قدامنا كيف. هون القلعة هنا هي القلعة الثالثة. وفي قلعة هناك وفي قلعة غادي. شوفوا المكان هذا كامل ما شاء الله. ذيك اللبلة اسود لبلبي لبلاب وبالنسر عم كسروه. ايه ما شاء الله. زينة. ايه كثير جميلة. عم جيت اصورها. هاي بنايات. شو البنايات هاي كاملة؟ هاي بنايات هذيك الاتراك بنيتها. الاتراك العثمانيين. نعم. عثمانيين كل العثمانيين. ها ممكن هذه مينيرا. ايه مينيرا تصفون هذه قشلة. هاي انت بس شوفوا قديم الزمان. قديم السنين ما شاء هي الله. تسمى قشلة. قشلة اي اوكي. من القديم. من القديم اوكي. هاي كله الاتراك البنينها. آه. مش اسبان ولا ايش اوكي. الاتراك ما شاء الله. ما شاء الله. مكان سيدي علي مكي قدام. بعيد ولا قريب؟ اي سيدي علي مكي ما شاء الله. كم فرينا باي لغه هاي؟ كم فرينا اوكي. قال لي العثمانيين بنوها. احط لكم شويه معلومات عنها بس شوفوا المدافع هاي شفتها هسه برجيكم اياها بس بشكل سريع. انا فعليا عتبان على اهل بنزرت انهم ما قالوا لي في عندكم اشي زي هيك في بنزرت. غار الملح ما حد قال لي انه في زي هيك في بنزرت. خفيتوا عني هذا الموضوع. طبعا يا اخوان هون حاطين غار الملح موقع ذو اهميه وطنيه وعالميه حتى. كاتبين عنه هنا جزء من ولايه بنزرت طبعا. ومكان تاريخي. في حتى عندهم محميه هون. هاي هي القلعه. شوفوا القلعه كيف. شوف كيف السلام. القلعات ما يقدروش يطلعوا لها الا عن طريق البوابه من هون. بيكونوا حاطين مي هون. ما شاء الله. ما شاء الله عليك يا تونس. يقول لك الدولة العثمانية اللي بنت هاي هذا الصرح. هسه راجعين على ولاية تونس بعد ما نخلص من هون. راجعين على تونس العاصمة عشان بكرة اخذكم مكان جديد. هاي السلطان محمد ما شاء الله. شوف كيف هذا القصر كيف كانوا بانينه. فكيف الحجار كمان تحت اصغر وفوق اكبر زي هيك عشان يمسك وهذا ما يوقع على الناس. للاسف الباب مسكر. كنا حابين ندخل جوا القلعة عشان نستكشفها بس تعرفوا الجو شتوي